اهلا وسهلا بكم في فيديو. اليوم حنديروا مكرونة بالصلصة الطماطم بالتونة او بالطن، يعني باستا لباستا التونو بالطلياني، ولكن الريسيبي او الطريقة يعني طريقتي انا نطيب ديما. لو تعودت عليا بشن يخطر لي وانا نطيب، وشن موجود عندي وشن جاي على بالي وشن نحب. والحلو ان الطن مصنوع في المنزل في الحوش، يعني مديرينا احنا في الحوش. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تخلوا لايك وتعليق، وقولوا لي لو تبوا وصفة الطن في الحوش في فيديو خاص. وهيا نبدو. استخدمت هذه الماكينات اللي ترحي باليد، حطيت فيها الفلفل الحار والفلفل المبلبل الأحمر، طماطم المجفف قرطة، لو يابس نقعه شوية في مية سخونة، الحبق الأخضر وزيتون الكلاماتا، ورحيتهم. أسفة يعني تو لما جات نسجل لقيت الفيديو يرقص. وهذا الطن هذا شكله صورت لكم حتى في فازوات، كان فازوات فيهم من قطعة البانجيتا في التونة. نحاول لو قدرت نقول لكم الطريقة بتوا وانا نسجل، لو ما قدرتش الله غالب نكتبها لكم. طريقة تعلمتها من الشيف عبد اللطيف العالم بارك الله فيه، فظيعة وبدون زفرة. خدت شوية من الزيت اللي مديرة في الطنجرة مع شوية زيت زيتون، والخلطة هي اللي درتها. طبعا هذه أكيد تعلمتوها مني الحبق لما هيك تشكشكوه في الأول في سواء في الطن أو في كل مكرونات اللي بفواكه البحر. وحنستخدم حكاك الطماطم هذه المعلبة الجاهزة أفضل شيء. هذه بالاتي كبيرة حنرحيها، ولا كان هذا بتاخدوا الطماطم ديروا فيه إشارة زايد، تحطوا في مية مغلية شوية، تقشروا يبرد ترحوه وتستعملوه. خففتها بشوية مية لأن هدول الحكاك هلبة مركزين. طبعا في السوق فيها هلبة نوعيات كلهم كويسات. التوابل ملح وفلفل أكحل بس، وكان في توابل إيطالية حطوا. هذه الحكة اللي تكون تشيري توميتوس، حتى هي نخليها صحيحة. في حكاك مرات نشريها تكون مقرضة، يعني فيها البنوعيات كلهم ممتازين. خلص الصلصة متاعي هيك عقدت وخطرت وطابت. نحط الطن منغليه شي ونخليه طروف كبار، والحبق نخليه صحيح بنتا تطلع أحلى. وهنا مثلا كنت درت فلفل مجفف، أعتقد في الأول ما درتش صح. وخلص هذا شكل الصلصة. نسلق المكرونة زي ما مكتوب عليه الباكو أو زي ما أنتوا تحبوه. إحنا نحبوها الدنتي، ونحببها بالصلصة بتاعي مع طريفات الطن. هيك نحاول ما ندقدقاش الطن. خسارة صورت لكم البانجيتا لو ما لقيتش الفيديو، عارفة أنا بعد ما نحط هذا حنلقاه. وبعدين زينوها من فوق بالحبق الأخضر. وعرفتوا كيف خلينا هذا التشيري توميتوز عاطي شكل حلو، قطع من زيتون الكلاماتا. أنا منزلتها لكم قبل بطريقة الطماطم اللي تسلقوه زي ما قلت لكم. وهذا الفطر أو الفقاع اللي درته في الفيديو اللي فات حطيت منه اختياري حتى هو. وبعدين نزيد رشة من البهارات الإيطالية، أنا جايبتهم من تركيا لكن تلقوهم في المحلات موجودين هنا، يعني كل شيء موجود عندنا الله يبارك. وخلص هنا التصوير بالفلاش باينة كأنها هي مش شاربة الصلصة، هي شربتها. شوفوها في أنا قاعدة نعاني مع التصوير من غير حاملة، ولكن جربوها هلبة حلوة وبزايدة بالطن هو اللي مديرينه في الحوش، زايدة بجدية. جربوها، اكتبوا لي تعليق صحتين. مع السلامة.